صباح النور، كي دايرين؟ لاباس؟ واش فراسكم شحال زوينة الدارجة؟ مثلا بالدارجة كتقولوا صباح الخير، صباح الياسمين، صباح الورد، صباح النور. بالانجليزية غير كنقولوا good morning، صافي. اشنا هو good morning؟ بحال صباح مزيان. بالبولندية كنقولوا dzień dobry، نهار مزيان. حتى بالمانيا كيقولوا، اش كيقولوا؟ اسمحوا لي، كنت خاصني نفكر. بالمانيا كيقولوا guten Tag. Guten Tag هي نهار مزيان، صافي، ماشي شي حاجه. ولكن دريجه هي زوينه، الهضرة ديالكم زوينه. المهم، غير كنت بغيت نقول لكم بلي دريجه هي خاصة خاصة خاصه، زعما special، واعرة وزوينه بحالكم، بحالها بحالكم.